السلام عليكم اعزائي المتابعين، قناة يومات اعمار ابو غيث، ورجعنا لكم اليوم باكله جديدة على طريقتي الخاصة اسمها بلاد فيليا، على طريقتي الخاصة وسوي بيها mix. بس قبل ما اروح اعلمكم الطريقة، لا تنسون ال like والاشتراك، تفعيل جرس الاشتراك وارائكم وتعليقاتكم وطلباتكم واهم شيء. امشوا وياي خلينا نسوي لكم البلاد ليبيا. ورجعنا لكم على طريقه بلاد ليبيا، راح نعلمكم الطريقة مالتها. راس بصل قطع هيجي، قطعتين فلفل اخضر قطعها طوال، كمون اكيد، بابريكا، فلفل اسود، 4 فصوص ثوم، البهارات 7، ارجوانه، ملح، صوص صويا، بذرة معلبة، فطر معلب، وأهم شيء مثل ما قلنا لكم ال mix اللي هو جبن شيدر مع جبن موزاريلا، mix نسويه، ونص كيلو لحم متروم. خليني اشوفكم ال mix. هذا ال mix شيدر او موزاريلا. امشي وياي خليني لكم طريقه. ورجعنا لكم الطريقة على طريقة عمل البلازية. نحط لكم زيت القلاعة، بعد تظل الزيت يحمى نخلي البصل بعد شوية يستوي البصل، نخلي الثوم وياه، الثوم رئيس كل طبخاته طبعا، وشوية يصير احمرار ويا بعدين حمسنا البصل ويا الثوم مثل ما قلنا لكم الثوم رئيسي. وهاي الطريقة بلاد ليبيا، هاي طريقتي الخاصة mix نسوي انا هسه. نجيب اللحم، مثل ما قلنا نخلي مواد هسه صوص صويا، كمية على كيفك وياها لان هي تبقى على الملح اللي وياك انت، فمو هواية تخلي، ملعقة ونص برغوانة، ملعقتين، كلش طيبة بالاكل هاي، نصف ملعقة من البهارات 7، نصف ملعقة بابريكا، نصف ملعقة فلفل أسود، نصف ملعقة من الكمون، 3/4 ملعقة حسب الرغبة، إذا أنت خليت صوص صويا هواية أو قليل أنت شوف قناعتك. هسه نخلطها حتى يتجانس المواد. هسه بعد أن جانست المواد نجيب الفلفل، بعدين سوينا الفلفل نجيب باقي المواد اللي هي القدرة، نجيب الطب، بعدين استويت كل المواد نخلي الجزء ما قبل الأخير نص كوب ماء، على نار هادئة، نغطيه على نار هادئة ربع ساعة. كل 5 دقائق تقلبه. ورجعنا لكم بعد ما قلنا لكم ربع ساعة تخلوها على نار هادئه، وكل 5 دقائق تقلبوها. هسه نجي على اخر فقره. طبعا هاي الفقرة الاخيره، ال mix اللي راح اسويه اني هسه، انت حر باختيارك، تريد تقدمها هسه، تريد تقدمها، يعني تخلي ال mix ورا ما تقديم. صار راح اقدمها هسه على مودكم انتم. قلبها على كيفك على نار هادئة، بس ينوع الجبن شوية. مع شلون صار الجبنة على الوجه. طفيها ونروح نسوي الصاج مالتها. على الوصفة مايونيز، نجلس على هذا شنو؟ مايونيز شيبس. هسه نروح هسه ونرجع. وهسه كملناها، طبعا مو كلها محمد اللي شوفه، بس قبل ما انقصها ونشوف وياها تسوون ال like والتفعيل جرس الاشتراك والاشتراك، واهم شيء تعليقاتكم وارائكم وطلباتكم. فيلادلفيا عافيتي الخاصة mix. نشوفكم فيديو ثاني، لا تنسون ال like والاشتراك وتفعيل جرس الاشتراك وتعليقاتكم وارائكم وطلباتكم، اهم شيء.